درك ما نقدروش نحكيو عليهم الحكايات هذوما. حنا درك العبد في راسه من الداخل عن باله بالقيمة اللي راهو قد يحكي فيها، وعن باله بالحكاية اللي قد يحكي فيها. ما عن بالناش لخاطر الناس قد تحكي في اللي تساع. حنا ملسوسين. صح. اسلام اخويا، انا ملسوسين اسلام. والعبد كي يرقد في الليل وعاد يلقى راحته كي يرقد اخويا، وكي نعود الصباح نولي نترعد من النوض نرقد، لخاطر راني ما عن باليش كيف راح نقابلها الدنيا، وما عن باليش. اني عشت راجل، ما نحبش على الناس ونمد من جيبي، نسلف ونمد. كيفاه انا درك نقدر نعيش؟ ما نحملش، نحمل الشر بصح ما نحملش الحقرة، نحمل الفقر ما نحملش الحقرة. اي حقرة حقرة، اي ما نحملش الحقرة. اني حرت في قلبي كيفاه ما حبسش انا، اي قلبي ميكا ما فهمتش انا ولا ما يحبش قلبي. اما الناس قد يحبسوا قلوبهم اخويا، ولا ما يحبش قلبي انا. يا ربي يا ربي يعطيك la force. نهضر لك يا اسلام اخويا، كيفاه اسلام؟ نعطيك الاخر اخلاق، دوك نفلك كلش، انا نهضر كلش. انا كي نمد، شوف شوف، كي رحت لتونس وعرفت خويا بلي في الحبس، كيف عرفته في الحبس؟ انا خويا عنده مرته اسمها في la carte مش كيما نعيطولو، جاب لي اسمها لي في la carte. قلت له اعطيني دليل بلي خويا تم. قال لي وش الدليل؟ قلت له خويا اسم مرته اسمها في la carte زي، واسمها اللي نقولوا لها اسمها كامل في الناس كل يقولها باسمها زي في la famille. قلت له جيب لي اسمها لي في la carte، جاب لي اسمها في la carte. ومرت خويا مشها من عنابه، فهمتي يا احنا وعشنا رجال اخويا، وعشنا شو اي اول عبده وفرخ يغيدوا. انا رجال اخويا، كيف راح نفهمك فيها دي تاع رجال؟ كيف احنا رجال وش نفهمك فيها؟ لازم يا ربي الله المستعان يا زازا والله. 7 شهور قريب وانا حاب نطلع معاك نهضر معاك. هو قول له ال message. سمعتي؟ 7 شهور حاب نطلع معاك، عندي 7 شهور. ال message يا زازا، واش حنا واش طالبين؟ ال message وش؟ شوف. يقول له اخويا. الدراري حنا عندنا دراري من 2004 وهما في تونس لدرك. تونس دارت convention مع la comité européen. كي دارت la convention واش دارت؟ هزت la convention ودارت la tournée على l'Afrique كامله، وداروا على l'Afrique كاملة بلاد ببلاد، وقالوا لهم باللي كي يحكموا ناس في هجره غير شرعية. surtout في البحر. فهمتها اسلام. ماشي في الجو. قبيلة هضرت على ايرها. portable تاعكم اخرى. هما داروا شوف، داروا convention مع la comité européen، داروا la tournée على l'Afrique كاملة باللي كي يحكموا ناس في هجره غير شرعية ما يرجعوهمش. سينياو كل سينيات l'Afrique كاملة، سينياو كل. فهمتي خويا اسلام؟ انت كيفاه انت حكاية خويا دي درت l'enquête كاملة، عطيتهم les appels d'après ما حرقوا باللي هضرت معنا التونسية، هضر معنا الحوتة، هضر معنا ال requin. والله يا خالتي اقسم بالله اللي مش وعافس على الجمرة كما يقول لك. اسمعني اسمعني، الخطرة الأولى كانوا يهزوا علينا من الجزائر بال négatif 00213، ومن بعد كوباو ال négatif تاع الجزائر، ولاو يهزوا على l'étranger. بعثنا ناس عيطت من فرنسا، زادوا هزوا عليهم ام سبعة حراقة، هزوا عليهم اماليهم سبعة حراقة في فلوكة واحدة. ونسي خويا هزوا عليهم والله، هي نفس اللقطة، نفس العفسة، فهمتني؟ نفس سبعة حراقة. درك انا.